يا خالي. مرحبا، هلا رجعنا لكم بفيديو جديد، ونح انا وميلا قررنا، نحن الثلاثة قررنا نعمل شغلة بابا. تعالوا شوفوا شو راح نسوي. يلا تعالوا معنا تشوفوا شو راح نسوي ببابا. بابا بابا نسوي شغلة. بابا لا لا استني احكي له. بابا نحن اليوم عنا عطلة وكثير مالين. إيه. لا انا وسينا وناي قررنا نعمل شيء فيه. من زمان ما عاد عملنا شيء. ان شاء الله نسوي معكرونة ملونة. ايه ايه ورح بدنا نعمل تحدي انه ناكل معكرونة ملونة. ايه وكل واحد وكل واحد له لون، ورح يلبس اللون اللي اختاره. ايه وشايفتيني هلا فاضي ورح نساوي شعرنا على اللون اللي اخترناه. شايفتيني فاضي لهالقصة أنا هلا؟ ايه فاضي. ايه ما انت بالعطلة بتكون فاضي. لا بابا عندي شغل. لا لا شو؟ لا لا البرولين ومنطقه، واللي اللون اللي منطقه هو اللي بيقرر اللون تبعنا. ما شاء الله فكرة جاهزة يعني. ايه الفكرة جاهزة، نحن مجهزينها من زمان. مين علمكم اياها بقى؟ نحن جبناها من عقلنا. من عقلكم؟ ايه تعالوا نلعب. ليكون حدا معلمكم اياها يا بنات. لا لا من زمان ما عاد عملناها. طيب يلا اسبقوني هلا. بنساوي. تعالوا يلا معنا 5 دقايق ليخلص، فأنا وميلا ونايا قررنا نلعب هون شوي. يلا لخلص بجي. يلا تعال. وهلا اجى دور اختيار الالوان. في 3 الوان مو؟ ايه هلا كل وحده فيكم رح يطلع لها بالون. ايه شو رح نعمل فيهم؟ هلا بقول لك شو رح تعملي فيهم. كل وحده بس ما حقول. كل وحده فيكم رح يطلع لها بالون. طيب okay رح خليكم تغمضوا عيونكم وتسحبوا بالون. ناخذهم براسنا. شلون براسك؟ ما عيونك مغمضة بس ايدك شغالة. راح تاخذوا كل وحدة فيكم بالون. ايه واللون البالون اللي بيطلع له هو راح يكون لونه. طيب okay. شو رايكم؟ وفي شغلة ثانية كمان. ايه شو هي؟ انه لون البالون اللي بيطلع لكم بضل الثلاثة هو البالون، هو اللون يلي شو؟ يلي رح ناخده، يلي رح تاخذوه، وتكون الأكلة بهالون البالون، وتكون ثيابكم بلون البالون. بابا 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 شو؟ استنى شوي، شايف هذا اللون الأخضر؟ ايه هذا على ثيابي يعني، ونايا كمان. شو يعني؟ فيعني حظي أنا ونايا، يا أما بيطلع لي لإلي يا أما لنايا. ويمكن يطلع لميلا، لا إلك ولا إلها. اتوقع لا. يلا خلونا نشوف. يلا تعالي. هلا هن طلعوني، انا لازم البس هذا ال mask لانه هلا هن بابا بده يخلطهم، ومشان انا ما اشوف، وميلا ونايا رح يمسكوا لي ايدي. يلا تعالوا لا نشوف. انا بس. اهلين. مرحبا. اهلين. وينك وينك؟ اهلين. okay يلا نبلش. نقي لك واحد. حصة حصة. هذا. ها؟ متأكدة؟ إيه، متأكدة. فكري منيح. طيب متأكدة. فكري منيح. ألف ألف مليون بالمية. مليون بالمية؟ وأكثر كمان. أنت شو مليون. شو المشكلة أنت؟ أخضر. طب هذا برك كان مو أخضر. ما بتزعلي؟ بدي هذا. طب يلا روحي. افتح. اه؟ افتح. افتحي. ياي طلع لي أخضر. يلا 1 2 3. ايه ده؟ دور مين يطلع لبرا هلا؟ مين؟ من الأكبر للأصغر. يلا. هاي دائما حزينة يا حرام. يلا ميلا نايا زعلي قدام الكاميرا شو؟ زعلي. وهلا اجى دور ميلا. خلصنا بتالة. يلا. يلا. اهلين. هذا. هنا واحد بدك يا ميلا. اتوقع هذا. تتوقعي هاد؟ اكيد؟ ايه. ما تقولي لي هلا ليش اعطيتني هاد؟ هذا. فهمتي؟ ايه. يلا روحي. افتحه. افتحي. ايه الاصفر الاصفر. اعطيني. يلا. يلا. فيك تطقي؟ يلا. واحد اثنين ثلاثة. شو؟ برافو. فتحت شال اذني. يلا هلا دور مين؟ اطلعي لبرا يلا. الحزينة. هلا منشان نايا عندها وضع خاص، مشان ما يكون في عندها بالون واحد بتعرف شو هو، لهيك جبنا بالون ثاني. وينه؟ وينه؟ روحي جيبي سيلا. ليكو. هاتي. يلا وين ماسك لنا؟ يلا روحوا ظبطوا امور نايا وجيبوها. هلا اجى دور نايا، يا حرام اخر وحدة. يلا تعالي. اهلين. اهلين. اهلين نايا. اي وحدة بدك؟ هاي بالونين، انا واحد بدك. يلا. هذا بدك؟ ايه. هاد؟ ايه. تعال نشوف. ياي! هذا لونك المفضل صح؟ ايه لا يخلي ايه. لا مو هيك. كيف؟ ايه. طيب طقي لك. والله كانت رح تيجي هيك. يلا هلا بعد ما عرفنا شو الالوان، شو بده يصير هلا؟ هلا بدنا نروح نلبس، هلا بدنا نروح نلبس الالوان. ايه انا مو داعي البس لانه طلع مع حظي اخضر. صح. يلا هلا كل وحده تروح تغير ثيابها وتلبس نفس اللون البالون. وانا راح اطق اللون الازرق لانه الاول حب. تعال. واحد، احطه بالهواء انه يلا واحد اثنين ثلاثة. انا ما لبست، انا لابسة اخضر. صح، انت كنتي المحظوظة اليوم. وانت مين؟ الا شعري. شعرك. فرجيني ميلا. نايا. حلو. هاي اول شغله عملناها. هلا كل وحده لابسه نفس لون البالون. هلا يلا بابا هلا بدنا نروح نساوي الاكل. انا جوعانة بدي اعمل. جوعانة يلا. تعملي مثل المشاوي؟ لا نحن بدنا نتعلم الطبخ إيه؟ عشان لما نكبر نطبخ معكرونة، بس أولادنا بس معكرونة. بس معكرونة تطعمي اولادك؟ هلا بدنا نحط السباجيتي. يلا. بسم الله. هلا اخذت كمية جديدة لانه هاي سويتها انا. بسرعة. oops. مرحبا. ملينا المطبخ كله. إيه. ليش هيك مكسرة يا مين؟ مو كثرة، كثير قليل. طيب يلا حطي. اعملي وحدة وحدة احسن مو؟ يلا نايا جهزي حالك. يلا. لا لا. طب تبع ايطاليا شو رح يعملوا فينا؟ طبعا ايطاليا اذا شافوكي رح ينتحروا بابا. يلا. مع حطينا خلصنا المعكرونة مثل ما شايفين. بينا. واللي بايطاليا رح ينتحرونا. طب ليش رح ينتحروا يا زلمة؟ لانه هن ايه ما هن ما بيكسروها هيك. ممنوع التكسير؟ ايه. ايه. إذا عملت هيك بإيطاليا رح يسجنوك لآخر حياتك. يا لطيف. شو يعني؟ هن لازم انت لازم تاخدها وتحطها هيك. مثل ما هي. ايه، ولبين ما يصيروا تحت بعدين بتغطيها. okay يلا. يلا. yummy والله انا من هلا متحمسين؟ انا من هلا وجع بالي شغل. كده ونشغلها هون، بعدين هون. متحمسين يا بنات؟ اي وحدة برأيكم رح تطلع اطيب شيء؟ تابعي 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 يلي ما بتعرف يلا هلا تعالوا معنا يلي نسوي. ما بتعرفوا بابا رح يحكم. يحكم؟ هلا بالنسبة للون الأخضر تابعي. طبعا سيلا خانم حطينا لها فلفل خانم خضراء. الأميرة الأميرة. أخذنا من ميلا لون أصفر. واللون الأصفر لا، تبع أنا ميلا كتكوتة. فلفلة صفراء. أنا كتكوتة. انت كتكوتة، واللون الأحمر طبعا بس نايا توم يا حرام. صوص أحمر. وتوم. بس شو راح تكون المفاجأة كمان. رح تطلع المعكرونة كلها خضراء وكلها الوان. الوان. والله شكلها ناي بدها تدلل وانا لا. ليش؟ لانه هي بتبلش اول. وانا رح بلش اخر شيء، مع انه الكبيرة لازم تبلش يلا اول. يلا تعي نايا. بابا مو شغال، حساوي قد ما بدك. فضيها كلها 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 كلها. كلها؟ برافو. بسم الله. كلها لنايا هي، وهي كمان كلها لنايا. عادي ساعدها؟ ساعديها يلا. تعالي. كلها كلها. أيوة. كلها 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 كلها. عادي انا حكون حدا. لا نايا تحرك، شو دخلكم انتو؟ طب الكبيرة لازم اول وحدة. حركي حركي يا نايا حركي. يا امي بابا انا لا لا ايه ما بصير. اخر شيء. يلا حطي. ماجي ماجي. يلا ثاني كمان افتحيها حطيها. خمسة. هلا عم حط الصوص الأحمر. ايه. وهلا وهلا على لون أحمر. على لون شو؟ على اللون الأحمر. على لون البالون. لون البالون وثيابك. هلا بدي احط شوي زيت، بعد ما يستوي شوي بدي احط الدجاج. ليه؟ يلا حطي لنشوف. اقوي. ساعدك؟ بسم الله. لا مو داعي. مو داعي بس شوي. سوي حركة تعرفي؟ ايوه يا عم الشيف. انا شيف براك. انت شيف براك ولا شيف عمر؟ براك. طب مين احسن اطيب اكل، اطيب اكله شيف عمر ولا الشيف براك؟ انا ما دقت لا شيف عمر ولا براك. ما دقنا لانه ماما قاعدة بتسوي. ايه ما امك تشتغل تاخذ وصفات منه. طب بركي كان اكله غير. شو؟ بركي كان اكله غير. لو مو طيب اكله شلون بده يطلع الاكل طيب مع عمك؟ صح؟ وهي النتائج بلشت تظهر. حرقوها سيلا وميلا، برافو عليكم بابا، برافو عليكم. شو عم تنزلي انت يا ميلا؟ دجاج. صار بده واحدة، الله يبارك له للدجاج. الله يبارك له. يلا سيلا. نحط الدجاج مو مشان شيء، مشان صحتك يا غالي. يا غالي. هلا بدنا نحذركم حزيرة. مين بيقول نضيف الدجاج مو مشان شيء، مشان صحتك يا غالي؟ مين بيقول بده واحدة الله يبارك له؟ نكتبها بالتعليقات. راح اعترف لكم اعتراف يا بنات. نعم. الريحة بتشهي. ايه والله. صح. لو كنتوا معنا كنتوا رح تشموا الريحة. الريحة بتشهي، بتشتهي وتاكلوا اصابعكم معنا. اصابعكم شو؟ اصابعكم معنا. معنا؟ شيلها من السعودية لأنه معها لون أخضر. السعودية لون أخضر صح؟ هلا بدنا نجرب نحط لون، نحط شوي للصلصة. يلا وهي النتائج الحلوة بلشت تبين. هاي اللون الأخضر تبع سيلا. أخضر شجري. الأصفر تبع ميلا. هذا أخضر شجري. هذا أصفر صوص. وهي أخضر شجرة. هلا روحوا انتم، خلي نايا تجي تكمل شغلها. وهي نايا دورة. ايوه كمان شيلي وحدة. يلا طلع بس. كمان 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 كمان، قصي قصي قصي. 5 سنتي. متحمسة مشان تذوقي؟ ايه. وهلا اجى دور نشوف النتائج. جاهزين يا بنات؟ 1 2. ايش العصافير منه؟ يلا هاي أول وحدة الصفرة، بسم الله. وهاي تاني وحدة الخضرة، وهي ثالث وحدة بابا يامي الحمراء. وهيك بنكون خلصنا نهاية الفيديو. نهاية الفيديو. وكمان بدي احكي لكم شغلة، السؤال يلي حكيناه قبل شوي. ايه لا تنسوا تجاوبونا اياه. واذا بتحبوا الشيف عمر حطوا like، واذا بتحبوا الشيف الشامي حطوا subscribe، واذا بتحبوا الشيف بوراك اكتبوا لنا بالتعليقات. أو اعملوا الأشياء يلي ضلت. واعملوا كل شيء إذا بتحبوا الشيف بوراك. انتوا احكوا بالتعليقات أي لون عجبكم أكثر. الأصفر ولا الأخضر ولا الأحمر؟ ميلا عندها اللون الصوصي، أنا عندي اللون الشجري، وميلا شو؟ نايا شو؟ لون شو؟ تفاح. لون تفاحي. لون حتى البنطول. البندورة. يلا. ايه الصوص من البندور. هلا بدنا نودعكم واستنونا بالفيديو الجاي. جاي. يلا bye.